أسعد أوقاتكم وأهلا وسهلا بكم في حوار فرانس 24. ضيفنا هو نور الدين حشاد، نجل الزعيم النقابي الوطني التونسي فرحات حشاد. أهلا وسهلا بك على قناة فرانس 24. استضافتك تتزامن مع هذه الجلسة في مجلس نواب الشعب لمطالبة فرنسا بالاعتذار. هل أنت مع هذه المقاربة؟ في البداية تحية لكم جميعا وشكرا على الدعوة والمناسبة. من ناحية المبدأ ما يمكن نكون إلا مع حوار في مجلس نواب الشعب حول موضوع وحقبة مهمة من تاريخ هذا الشعب، اللي هي دامت 84 سنة، من 1881 إلى 1964، وهو تاريخ مشترك مع فرنسا. فمن ناحية المبدأ أنا معها. بقى والطريقة، بقي الطريقة. المحتوى هو اللي انا عندي فيه راي بطبيعه الحال. وعلاش عندي فيه راي؟ لاني انا عندي قضيه، انا بنفسي عندي قضيه، وانا كنت الوحيد منذ 60 سنه، انا الوحيد اللي فتحت هذا الملف مع الدوله الفرنسيه مباشره عبر البحث التاريخي كمؤرخ اولا، ثم كابن لفرحة حشاد، اللي اذكر المشاهدين متاعكم اللي هو تم اغتياله يوم 5 ديسمبر 1952 في كمين معناه منظم بطريقه عليا بالنسبه الى ذلك التاريخ، ولأنه هو زعيم وبطل تونس وقائد الحركة الوطنية طوال سنة 52، وقائد المقاومة المسلحة اللي بدأت في تلك السنة، ثم تقديم القضية التونسية في الأمم المتحدة من أبريل، وهو زار معناها في أبريل زار نيويورك وواشنطن من أجل هذا. لكل هذه الأسباب فهو استهدف وتم القضاء عليه أو استشهاده في سنة 52، ذلك التاريخ الذي كان له صدى في الأمم المتحدة، صدى في المغرب، اللي بعد يومين معنى انتفض الشعب المغربي في الدار البيضاء، وتم تقريبا معناها أيضا استشهاد ما يقارب ال 500 مغربي على خاطر احتجاجا على اغتيال فرحة حشاد. وفي كل الدول العربية وفي كل المنطقة العربية، في الجزائر، في كل مكان. فلذا هو معناه قضية مهمة، وتمثل يختزل في قضية فرحة حشاد واستشهاده كل ما طال الشعب التونسي من اضطهاد ومن قمع ومن قتل طوال وجود فرنسا الاستعمارية تلك الحقبة. فمن طيب. واجبي كان كتونسي، كابن فرحة حشاد، كان من واجبي أنه أفتح هذا الملف. وتعاملت وأعرف كيف، أنا أعرف كيف كنت تعاملت مع الدولة الفرنسية في جميع المراحل منذ ما يقارب 40 سنة الآن. طيب، سنتقدم في هذا الموضوع. أنت تنخرط في طلب ائتلاف الكرامة أنا انخرطت في نقاش في قبة المجلس. وتطالب أيضا نقاشا حتى في البرلمان الفرنسي. بالطبيعة أنا كنت دائما صريح وواضح، ووجدت أيادي ممدودة في فرنسا عديدة. فرانسوا هولاند استجاب لك وتحدث عن هذا الموضوع تحت قبة البرلمان التونسي. هذا بارك الله فيك اللي تذكر به، لأنه كانت خطوة عظيمة جدا، عظيمة سابقة تاريخية. ما بالمرة تمتش الأولى. ما تمتش حتى في بلد في العالم، رغم اللي البلدان الأخرين قاموا بخطوات كبيرة، اللي كانت هي مستعمرة نفسها استعمرت، ولكن فرنسا لحد الآن ما قامتش بالخطوات المطلوبة منها مثل ما قامت هي. احنا وقت اللي نتكلم مع فرنسا حقوق الإنسان، نتكلم عن فرنسا اللي هي معناها نورنبرغ، نقاوم فرنسا اللي هي عملت معناها القانون فيما يخص الاولوكوست، هي اللي عملت العبوديه، هي اللي وقفت عملت قانون حول الارمن. فلذا احنا هذيك فرنسا اللي نخاطبوا فيها.
وانا البدايه بدات لي شفويا مع صديقي وعزيزي بيير بيريغوفوا، المرحوم بيير بيريغوفوا، من سنه 81، وهو كان اصبح كاتب عام. ابان عهد فرانسوا ميتيران، هناك من فرانسوا استجاب ميتران، معك، اي استجاب وكان، لك أيضا. اي نعم، وكان كاتب عام الاليزي. ولكن قال لي، وهو اللي خذا لي مواعيد، هو بيير الله يرحمه، هو اللي خذا لي مواعيد مع مونديس فرانس، مع لان سافالي، مع كل معناها دائما موجود الشيء هذايا معناها في فرنسا. ولكن بطبيعه الحال الضغوطات ونعرفوها كلها، مطلعين عليها، معروفه منين، من اي جهات جايه، اجتماعيه تاريخيه قديمه مصلحيه موجوده. ولكن قوه الشعوب واعتلاء الشعوب هي انها في لحظه ما يلزم تنظر الى ماضيها. وانا كنت نبهت في الحقيقه طوال كل هذه المده في رساله الى السيد شيراك اللي هو الاولاني، راهو انا ما قلتهاش قبل. هو بدا بيعمل جيست في سنه 2002 في الخمسينيه نتاع فرحات حشاد، ارسل باقه زهور في أها. ذكراه سيد وهناك ايضا ساحه في باريس تحمل اسم نعم والدك، ورأينا تلك الصوره العملاقه التي كانت ايضا نعم، على جدار نعم، في نعم. الدائره الثالثه عشر في باريس. هذا كان ايضا في هذا كان في مستوى تلك فرنسا اللي انا درست فيها 7 سنوات ونعرفها، واصدقاء عديدين، وكنت يد ممدوده دائما مع، واحنا، وهذاك علاش انا قضيه الاعتذار، هذاك علاش قلت لك المحتوى الاعتذار عمره ما كان احنا طلب منا، طلب بتاعنا في العائله عندي، وانا في عائلتي مع الوالد ومع الكلنا من انت طلبنا. حتى يفهم المشاهد، انت لا تطالب بالاعتذار، لا تطالب بتعويضات، انت لا، تطالب فقط بمعرفه الحقيقه. اي نعم. علاش؟ على خاطر نحن، هذه لازمني نقولها، سامحني نقولها، على خاطر انا اليوم، انا وقت اللي فرحات حشاد تم اغتياله والدي انا كان عمري 8 سنوات، انا اليوم عمري 76 سنه. فلذا انا نقول لك، ما انا عشت في بلاد شنية، انا في بلاد منتصره، منتصره، انتصرنا على الاستعمار. وعلاش انتصرنا؟ بفضل استشهاد فرحات حشاد والالاف من التونسيين اللي خلاوا اولادهم وخلاوا عائلاتهم وخلاوا ناسهم. فلذا احنا نطلب الاعتذار من شكون؟ من الناس اللي انتصرنا عليهم؟ لا، احنا نطلب بالحقيقه، ونطلب الاعتراف، ونطلب من البلاد هذه اللي قدامنا، واللي احنا عشت معانا وعشنا معها 80 سنه بالصدفه وبالقوه وبالقهر، نطلب منها انها تنظر هي في المرآة لنفسها. وكنت نبهت انا طوال كل هذه المده، وكتاباتي ورسائلي الى رؤساء الدول كلها، سيد شيراك، سيد ساركوزي، سيد هولاند، والكلهم كتبتهم، والكل جلست مع وزراء خارجيتهم ومع كل سفراهم، والكل تكلمنا فيهم وتبحثنا. كل نبهتهم دائما انه راهو مش يجي يوم، مش يجي الجيل الخامس نتاع بلادنا المغاربه الجزائريه التوانسه اللي عايشين عندنا وعايشين عندكم، باش يطالبوكم بهذا. على خاطر مش مم. هذه ذاكرتهم، هذه ذاكرة أباهم، هذه طيب ذاكرة مسألة، جذورهم. طيب هل أنت تلقي باللوم فيما يتعلق بالذاكرة؟ لم نرى مثلا سياسيين تونسيين باستثناء الاتحاد التونسي للشغل يطرح هذه الإشكالية، ويطرح ما حصل عبر التاريخ وتاريخ تونس. صحيح، وهو هذا معناها أنا اللي وصلت لهذا السن، وأنا والدتي توفات وما حضرتش على الشيء هذا، خويا توفى ما عاشش الشيء هذا، أختي توفات وما عاشتش على الشيء هذا، وإحنا عندنا قضية مفتوحة. علاش؟ على حتى خاطر بعد أيضا في الثورة، تونس، حتى بعد حتى الثورة لم يحصل ده. صحيح. كل وعلاش؟ على الرؤساء خاطر، كل من الرؤساء لم ناحية، يهتموا بالموضوع في تونس تقصد. على خاطر من ناحية تونس، الدولة الوطنية التونسية منذ 56 لم تفتح هذا الملف، لا لماذا؟ رؤساء ستة لماذا الله برأيك؟ أعلم، الله أعلم، الله أعلم. واقتربت منه وحاولت أنت الاقتراب منهم لمعرفة على الأقل حتى ما ثم تتبنى الدولة هذا الموضوع، لأن حتى ما ثم الآن نرى الاتحاد فقط. ما ثماش واحد ما فتحتوش في الموضوع، أنا شخصيًا. ولم يستجب أي رئيس، وأيوه، بما في ذلك المنصف المرزوقي ومن تلاه. الكل 6 رؤساء. ولا واحد. و وكما قلت أنا للسيد فرانسوا هولاند، قلت له: "أنا أنتظر، أنت الرئيس التاسع اللي أنا في انتظاره والذي قام به." والحمد لله الرئيس التاسع. وأنا اليوم في الرئيس السادس وما ثم شيء، ولا حزب قام بذلك في ولا تونس، حزب سياسي بما في ولا ذلك حزب، اليسار. بما ولا في ذلك روابط، ولا روابط، لا حقوق الإنسان ولا حقوق ما نعرف شنو ولا حتى شيء، ما بس هذا ثماش منه. غريب، لا؟
غريب هذا لم لا؟ يعتبروا، اسمعني، النخبة في تونس لم تعتبر قضية فرحات حشاد قضيتها. قضية فرحات حشاد هي قضية الشعب التونسي، لأنه هو قال أحبك يا شعب، ومات من أجل الشعب، ومات من أجل المزمر ومن أجل الخدام ومن أجل قوته ومن أجل حياته ومن أجل كرامته. هو اللي قال كرامة قبل الخبز. فهو ابن الشعب، وهذاك علاش الشعب الكل يحس عليه. وهذا الواقع، وهذا انا اللي اعطاني القوه. وانا باش تعرف هذايا، ونتكلم، ما نحبش نتكلم على انا روحي، عمري ما جبت وما عنديش رساله موجوده 40 سنه الى الدوله الفرنسيه الا واذكر انه ما عنديش قضيه الشعب التونسي، قضيه فرحات حشاد برك. انا اطالب باسم الشعب التونسي الكل، كل ضحايا تزركه واجر والجنوب وبن غردان وكل مكان. وعندي الوثائق الكل، عندي 100,000 وثيقه انا جبتها فيها كل اهم. هذا وكل موجود. فعن معرفة وصلت أكثر من هذا. احنا اقترحت أنه نعمل عدالة انتقالية للدولة الفرنسية، اقترحت عليها وقلت لها، نبهتها صحيح أنه من حين لحين عملت أنا عملية غضب. صحيح أنه قلت مرة فرنسا العدو، أي نعم قلتها، على خاطر أنا وصل كيف طاح كيف الكف صعيد كبل عليا ياسر، وأنا في السنة هذه المتقدمة ونشوف السنوات قدامي وأنا ما وصلتش إلى نتيجة. فلازم نوصل لنتيجه، يلزم فرنسا تتعلى وتفتح. وانا حييت الرئيس ايمانويل ماكرون، وزيد نحييه مره اخرى على شجاعته، اللي هو الوحيد وفي الجزائر قال انها معناها جريمه ضد الانسانيه. صحيح انه بعد نعرف شنو اللي صار، ونعرف موازين القوى فرنسا ونفهم الكل، نعرف فرنسا اكثر من تونس، على خاطر عشت فيها وفهمتها، وكان يلزمني نعرف فرنسا باش نفهم انا علاش قتلت لي بابا. فلذا هذا هو الواقع، هذا الصحيح. والحوار يطول معك نور الدين حشاد. فلذا سيصير نقاش، ولكن احنا المطلوب معروف، مطلوب معروف، عليها كانت تمشي خطوات. وسيد سفير معنا اوليفييه معنا بوافر دارفور ايضا نعرف شنو هي الخطوات اللي قام بها ونعرف قناعاته في هذا. فانا نشجع كل ذوي الاراده القويه باش نمشي خطوه في هذا ونتقدم في هذا، وعلى الاقل في المده اللي ما زالت لي انا في حياتي على الاقل نلحق على النتيجه بالنسبه الى هذا الحق، وهو حق يلزم وما يموتش هذا الحق وما انتهى يتم الوقت. توا. سيصير انتهى سيتم جيل اخر يوصل ويعمل. انتهى الوقت للاسف. نور الدين حشاد من تونس، شكرا لك، شكرا لكم على المتابعه. ابقوا معنا على فرانس 24.